قلت جبنا الاموال، جبنا الاخر. على بالك انني خايف على الاموال، على بالك دوك الناصري يدخل الحبس، شكون اللي درك يمول؟ النصيري الا دخل، شوف، النصيري الا دخل الحبس دار. علاش؟ انت راه عندك رؤساء دخلوا الحبس، رؤساء دوله. صح، اني معاك. عندك رؤساء دوله، شوف. لا، حنا قانون، دوله القانون. حنا انت راه عندك رئيس دوله، رئيس دوله. شكون رئيس دوله هذا اللي يدخل؟ ما عندناش رئيس دوله، ما كاينش. شكون هو؟ انا نقول لك، رئيس دوله اللي كان كيحكم بلاصه خوه، بلاصه خوه. ماهوش رئيس دوله هذاك، لا لا، ذاك عنده صفه المستشار، عنده صفه المستشار، عنده صفه المستشار. قول لي ربي، تشفى نهار درت انت تقرير، انا شفاك نهار حليت live نتايا. اصبر اصبر، عندك ولد رئيس دوله دخل. شوف رضوان، ما كانش رئيس دوله، كله دخل. ما كانش رئيس دوله، ما كانش رئيس دوله، كان ذاك. انا دخل ولا ما دخلش؟ كان، لا لا، لم يكن رئيسا، لا لا لا، اسمح لي. رئيس دخل ولا ما دخلش؟ اسمع اسمع اسمع، احنا ما عندناش قانون، احنا ما عندناش خرج براءه. ولد رئيس دخل ولا ما دخلش؟ قبل ان يصبح رئيسا، قبل ان يصبح رئيسا وخرج براءه. كملها كملها، وخرج براءه، خرج براءه وثبتت براءته، ثبتت براءته. ولد الرئيس تبون، ولد الرئيس تبون. صافي يا عبد المالك، صافي يا صاحبي، بغيت تدخلنا للسياسه. خاطيني politique صاحبي، الله يرضي عليك، خاطيني politique مالك، الله يرضي عليك، خليني في كوره صاحبي. مالك خويا صاحبي، كتبغي تخرجنا لل piste؟ حشومه صاحبي. رضوان، قلت لك ما تزيدش تقفل لي الميكرو خويا، انت حابني نهبط. شكرا عليك على المساحه. تحياتي خويا. واني ما طنزتش عليك بزاف، طنزت شويه برك parce que قلت بزاف عليه déjà، الحاله الانسانيه تاعو يزيد داك ما ندير له. الله يحفظك، تحياتي خويا، تحياتي، شكرا جزيلا. سي ياسين، مرحبا خويا. السلام رضوان، بلاتي خويا. فروحي. خويا. دقيقة وليد، دقيقة يا وليد. دقيقة دقيقة ياسين، دقيقة، شد النوبة، مالك اصاحبي؟ غنقولوها كلمة وهضر. قلت لك السي رضوان، كاين ثلاثة د الأخطاء قالهم السي مالك. قال لك رابح سعدان جا هو اللي صاوب الراجا، ورابح سعدان شكون كان قبل ما يجي الراجا؟ رابح سعدان فين كتب التاريخ من غير الراجا، من غير المغرب؟ راه شحال من عندكم. بلاتي، سد المايك قاليلو. قال مالك، السي ملاك ولا مالك، ميكرو الله يرضي عليك خويا. المهم، بالنسبه للراجا، الراجا كبر من الجزائر كامله تاريخيا. الراجا تكريات في 1949. 49. 49، الجزائر باقي الله بدات تفكر دير تستقل، عاد الناس فاقوا باللي راه فرنسا ماشي هما ماشي فرنساويين. عاد ناضوا شي وحدين فاقوا من الناس. حنا ديك الساعه درنا فرقه سميتها الراجا وبدات في التاريخ ديالها تيتكتب. السبعينات راه كدير الالقاب في السبعينات. السبعينات، السميات ديال المدربين الجزائريين وديال اللعابه الجزائريين جاو استافدوا في الرجاء اللي ما لقاوش في الجزائر. مرحبا بهم، مرحبا بهم. دليل على ان الكره في المغرب وعر من الكره عندكم. وريني شي محترف مغربي عندكم في فراقيكم، ما كاينش. شي محترف تونسي عندكم في فراقيكم، ما كاينش. مرحبا بهم، مرحبا بهم. بالعكس، هو اللي كنشوفوا ان محترفين جزائريين كاينين في تونس. مرحبا بهم اخي، مرحبا بهم. مرحبا في المغرب. donc بلا ما تجيو تهضروا معنا في كوره، خلوا كره تونس نقدروا نهضروا معاها في كوره. عندها فراقي شاركوا في المونديال. مرحبا مرحبا. ديما كاينين في المونديال، ديما حاضرين في افريقيا. انتم ديتو coupe في 2019، كنتو ناعسين قبل منا ونعستوا عاوتاني من وراء 2019. هادشي بشهاده المحللين ديالكم، الرياضيين ديالكم، بلسان بن الشيخ وبلسان الاباطره ديال كره القدم عندكم في الجزائر. donc بلا ما تجيو تطلقوها علينا، حنا راه عندنا projet. حنا ماشي فتنا هذاك الوقت ديال الفرقه تنخسروا ماتش في Coupe d'Afrique كنجيو كنشتوها وكنجيبوا لعابه جداد. OK سي وليد. الوقت ديال الهوات دابا. تبارك الله عليك وليد، تحياتي تحياتي. تفضل تفضل سي ياسين، تفضل. تحياتي الخوت، تحياتي. وجده وجده. اخي، السلام عليكم اخي رضوان الفراحي. مرحبا خويا، بلاتي وجده، تحياتي الناس وجده الحداده. وجده في الخمسينات كانوا كيديو الالقاب اصاحبي، في الخمسينات، في 56 كنظن واقيلا داو البطوله، كنظن واقيلا الكاس ولا البطوله، 56 57. وجده الحداده. ياسين، تحياتي الناس وجده MCO. تحيه اخ رضوان. شكرا اخ رضوان. اخ رضوان، حبيت نرد على وليد. دار واحد ال profil ازمة الماء تاع في الجزائر. مالا انا يا اخ وليد راني درت لك ازمة الماء في المغرب، في طنجه وفي مراكش وفي مكناس. وسامحني يا اخ رضوان وما حبيبي تقوليش ما شوف عنديش شوف، ازمة الماء في ما المغرب. نتاجروش لا، دوك نرجع بالازمات. للموضوع تاعنا، والله دوك نرجع للموضوع تاعي، دوك نرجع للموضوع تاعك، دوك نرجع للموضوع. ما تقولوش يا المغاربة بان حنا ما عندناش ازمة ماء حاليا في المغرب، في طنجه وفي مكناس وفي فاس. كاينه وسما ازمه. وشوف، وهذه قناة الصباح، هذه قناة الصباح المغربية وتعرفها يا رضوان، قناة الصباح المغربية هذه. ما عرفوش قناة ما تقوليش ما الصباح يا عرفهاش، ما تقوليش ما نعرفهاش، تعرفها يا اخ رضوان. تعرفوا المغاربة قناة الصباح؟ انا ما لا كنعرفش نعرفها قناة قناة الصباح. الصباح. ها. نعرفها، انا نعرفها. نعرفها، انا نعرفها قناة الصباح. ها. انا نعرفها يا وليد، ما تجيش تحشيها هنا في ال live تاع رضوان لا وتقول عادي انا عادي. ودي ياسين بعد. ياسين الله يحفظك وليد، قطع الميكرو اخ وليد. رضوان تكلمتي على ياسين جمال بلماضي. ياسين معليش ما خويا كنتاجروش اخويا. تفضل. ياسين غير اسمعني، ما كنتاجروش بالازمات. كاينه ازمة الماء في المغرب، كاين، هذا واقع ما نكذبوش. ازمة الماء كاينه ماشي غير في المغرب، في العالم كامل. ما كيعنيش انه ما لا عندناش اخ الماء. رضوان، انا اخ رضوان ما رديتش عليك يا اخ رضوان، انا رديت على وليد هذا يحسب في روحه هو سبعة. لا لا، ما سبعش، هو ما سبعش، هو من فصيلة الكليبات. هو انا مغربي انا. ثعلب الصحراء، هو ثعلب الصحراء. مرحبا. لا لا، احنا ما عندناش كلوبات ولا مش كلوبات، كل واحد لا لا ربي لا، يسهل. هو وانا هو ثعلب الصحراء هو. انت راك تحكي على جمال بلماضي الاخ رضوان، وانت انا شفت الفيديو تاعك البارح وراك تقول هناك كولسه. وعلاش ما تروحش تجبد موضوع القجع وموضوع الركراكي، كيفاش المغرب تقصى امام جنوب افريقيا، ودير تحليل برك، دير تحليل. حنا انا ما علاش بيا أخويا اسمع. تحليل. غير اسمع، دابا حنا موالفين حبيبي نتقصاو، ما عندناش المشكل. شوف، لا لا صح، هناك شوف الفرق يا اخ رضوان، هنا ثم راكم، هنا ثم عرفناكم بان ليس لديكم مستوى. وعلاش؟ لان موتسيبي امامكم والكلام صحيح يا اخ رضوان، ونتمنى ليك تروح تجاوب القجع ورقراقي على هذا. وعلاش القجع المغرب شوف، حنا القجع شوف جنوب بيني إفريقيا. وبينك ياسين، شوف القجع حنا نعم. باغيين القجع، المغاربة كلهم باغيينه، والقجع كلشي كيبغيه، ووليد الركراكي تقصى بس البارح راكم يا باغيينه. رضوان انتم راكم غير اسمع. حاكمين الاتحادية الافريقية بصح خرجتوا صفر. اي هي متفق معاك، شوف انا متفق معاك، احنا القجع انا كنبغيوه، ولكن بغي يجيب لنا لقب، راه 10 سنين هو هنا، حنا كنقولوها ماشي زعما ماشي حنا كنكرهو، حنا باغيين لقب، حنا المغاربة كنتمناو لقب، من حقنا لا حتى لا، حنا ان شاء الله ربي يوفقكم، انا ان شاء الله ربي يوفقكم في الكان 2025. وعلاش؟ خاطر راح تكون هناك 2025 كاس راه يفيدك، ما نهضر لك صراحة. وعلاش؟ خاطر بلد منظم، وراح تكون هناك ايادي، وراح تكون هناك رشاوي، وراح يكون هناك الملك محمد السادس لا ويتكلم غير مع فوت الملك، موتسيبي. اصبر اصبر ياسين ياسين ياسين، فوت نعم، الملك. تفضل. انا كنفوت لك الرئيس، فوت الملك، الملك ما تيلعبش كره، ما قالش معليش معاك دابا هو. نفوتوا الملك، نفوتوا الملك، واسحب ديك نفوتوا الكلمات الملك، ما كان الملك حتى الله مشكل. يرضيك. حنا ما شوف انا ما كنجبدلكش الرئيس. اسمح لي، اسمح لي خويا، اسمح لي، اسمح لي على الملك، اسمح لي على الملك. ماشي مشكل، مرحبا مرحبا. انا طلبت منك السماح. المهم انا رضوان، انا ماذا بيا المرة الجايه المهم كي تشوف شوف الازمة تاعك وبعد روح احكي على الازمة تاع الجزائر، ما تجيش تحكي على بلماضي، احكي على القجع واحكي على الركراكي، ثم نستعرف بك. الركراكي ارحال، لانه القجع إنسان ارحال، فرحانين دابا نتوما؟ لا لا، ما قلتلكش ارحل ولا ما نرحلش، هناك كاين اسباب في المغرب، وبصح مش حابب تقولوا الحقيقة، بصح انا الحقيقة راح نجيبوها ان شاء الله ونكلموا فيها في التيك توك. الله يحفظك، تبارك الله عليك السي ياسين، شكرا جزيلا. قنوات بين سبورت، قنوات بين سبورت درك تصرح لماذا المغرب تقصى امام جنوب افريقيا، وهناك كان موتسيبي والقجع، ولماذا القجع ما تكلمش مع موتسيبي، والكلام صحيح. كلامه صحيح، تبارك الله عليك خوت. دابا واش الخوت الجزائريين الا بغاو بارك الله فيك الجزائر يا اخي رضوان. شوف مرحبا، بغيتو نزيدو نفرحوكم، نزيدو نفرحوكم في هذا ال live. دابا غنقلب افرحوا انتم برك، افرحوا انتم برك، كي تفرحوا انتم حنا نفرحوا، كي تفرحوا انتم حنا نفرحوا. خاسرين والو. شوف دابا حنا الحمد لله فرحانين، حنا الحمد لله فرحانين، حنا فرحانين كي تخسرت المغرب c'est bon، رانا فرحانين. راني درت طارطه البارح، درت طارطه. مرحبا من حقك حبيبي. بغيتو نفرحوكم غنقولوا له ارحل القجع، ارحل الركراكي، يلا فرحوا خونا في الجزائر. رضوان خوبلاك سماني، مرحبا. عطيني نجاوب. رضوان سماني، لا عطيني تجاوب نجاوب. وليد، خلينا ندوزو، الله الناس راه يحفظك. معطلين بزاف. 30 وليد ثانية، 30 ثانية، 30 ثانية. بغيت نقول لك الفرق بيننا وبينكم، راه كتقولوها كاملين، ماناش كيف كيف، راه ماناش كيف كيف. حنا عندنا دولة مؤسسات، ماشي القجع هو اللي كيحكم. القجع خدام واجهة، هو الرئيس، ولكن راه معاه مؤسسة، راه بزاف ديال الناس، بزاف ديال les équipes، بزاف ديال les équipes هما اللي يلا وراه. OK وبارك، سالت 30 ثانية. هو اللي غلط، راه من راه صافي خليها صاحبي، انت خلي الناس خدامة. فرحانين اصاحبي. وليد قطع الميكرو اصاحبي، خليو الناس فرحانة، خليكم في الركراكي. اللي بغى يفرح في خوتنا الجزائري يفرح، اللي بغى نزيدو نفرحوه في هذا ال live حنا غنقولوها. بغيتو غير تفرحوا، بغيتو الاعلام الجزائري يفرح، لا قجاع ارحال ركراكي ارحال. اللي طلع على الخوت يقول يلا لا قجاع ارحال الركراكي ارحال، زيدوا فرحوهم. وبلاك مرحبا. اخويا رضوان، السلام عليكم خويا وعليكم وليد. السلام، مرحبا. السلام خويا وليد. صراحة انا مرحبا. سمعت هذا السيد هذا الاخر اللي يلاه هبط قال طارطا ما طارطا، دار طارطا البارح فرحان، زعما شي حاجة اللي عادية انه يشوف l'exemple ديالو دار طارطا، اللي هو واحد خينا ديال الميديا ديالهم، حتى هو دار طارطا ودار روينه، يعني كياخذوا هذاك هو l'exemple ديالو. انا غنشكرك بزاف، ماشي المهم غنقدر نمرضك واحد شي شويه، هو ان اخويا عندنا الجهد الطابور دابا حنا كمغاربه عندنا، انا من الصباح وانا شاد الطابور فهمتي، عندنا الجهد، ما كرهتش اننا ما نتعلموش شي حاجة بحال هكا من هاد الجهة هادي، هاد الجهد هذا نوظفوه في شي حوايج وحدين اخرين. غنهضروا على السي مالك اللي كان قال انه جبهة التحرير 58، جا داك l'élément من فرنسا وقاد ديك الفرقة وكذا. راه المغرب اخويا راه تعاقب غير بسبب هذاك خونا اللي جا من فرنسا، ما باش نكونوا متفقين، زعما البنادم كاين نكر الخير، كينسى الخير، كينسى كلشي. وهذا السيد هذا الاخر اللي قال موتسيبي والمغرب حاكم وهادي وهادي، اخويا راه ما فهمتش والله، انا صراحة ما فهمتش، مع دازو بزاف ديال الاشخاص وانا شاد الطابور وكنسمع كي داكشي كيترون شي شوية. غنطلع انا نهضر على هذا ال sujet هذا اللي كتهضر عليه اخي رضوان ديال سميتو الماضي. ديال بالماضي. قبل منها غادي نقول ان la défaite ولا la déception ديال المغاربة كاملين في المنتخب اللي كنا عوالين عليه وعوالين عليه ان شاء الله غيدير شي حاجة وديما مفرحنا، هاد la déception هادي حطاتنا في واحد المقام اللي هو مثلا غير البارح من مور l'élimination شكون اللي غيهضر عليك؟ راه الجزائر ولا تونس، c'est l'ex étoile، غندير ديك سيغما ديال الماط غنديرها بحال هكا، الجزائر تونس مصر كلش كلش كلش، نهار تقصاو ما هضر عليهم حد، فهمت؟ حنا البارح المشكل فاش تقصينا، c'est vrai on était déçus، غتجي غتخرج CBS Sport، فهمتي، هي اللي غتهضر عليك، ما غاتجيش تهضر عليا انا DZ، ما عرفتش شنو سميت DZ، شي تخربيقه ولا شي تخربيقه واحدة اخرى في مصر، هضرات عليك CBS Sport، فهمت؟ c'est vrai défaite وكنتحملوا مسؤولية وما كاينش لا مؤامرة لا كانوا اخطاء، درنا اخطاء وغادي نريقلوا هادشي بيناتنا. وراه كما قال الوالد قبيلة راه عندنا مؤسسات، عندنا هياكل، ناس خدامين غيعرفوا ال faute فين كانت وفين كاينين كاع les fautes وغادي نحاولوا نصلحوهم. حنا كنامنوا بان درنا اخطاء وغادي نصلحوهم، وهكا بنادم كيزيد للقدام. هذه من جهة. غنرجعوا للقضية ديال المهم la question ديال ال live كامل هي ديال جمال بالماضي. هاد جمال بالماضي انا كنظن انا كاين واحد القانون في فرنسا كيقول لك بان اي واحد تزاد قبل من 62 1962 راه فرنساوي. donc انا كيبان ليا بان جمال بالماضي c'est un représentant تاع كاع دوك الناس اللي عايشين في وسط الجزائر، اللي كنظن اللي كانوا هما 40 مليون، كنظن ان واحد 20 مليون minimum واحد 20 مليون ديال اللي هما دابا الجزائريين راهم فرنساويين في الاصل، راه بامكانه يطلع للقنصليه وياخذ ديك الجنسية الفرنسية. donc ولكن خصو يكون مزيود قبل 62، خصو يكون مزيود قبل. oui راه. 62.